طولي بالك جاي سبايدر مان ينقذك. اخ يا اخ اخت الكهرباء اخت الوضع. اخ يلعن اخت الكهرباء سعدة. ماتت الهم ماتت الهم انا هون ط سوري هو الطابوقات كمان انا هون ط انا كذب. ليش بدك تنتحري؟ بدي انتحر لان انا بالخميس هلا هلا يا مين هيدا؟ الو ايه وصل بنتين لا احليهم على التخت يا خي لا احل خي شو بدك انت لقحهم وخا انا جاي واصل بس لك في وحده هبله هون بدها تنتحر ومدري شو عم تعمل فزدكات بحكيك لك بحكيك باي باي يلا باي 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 تركني بدي موت. طولي بالك روقي. ما بدي روق. بعدين ليه منك لابس ماسك؟ لك ثاني منيح هيك انبسطت؟ شو بك؟ انقذتي لحياتي انقذتي لحياتي كيف هي شكري كيف بس الي كيف هي شكري عم بقلبك العبا ايدك شو مسمه اتركني موت بدي نط طولي بالك روح شوي حياه حلوه هلا اوكي ضريبه غليت الشاورما عم تغلى وكل شيء عم يغلى بهالبلد بس طولي بالك كل شيء حلو بهالحياه روقي شوي لو بتحكي كل شيء ما حتقنعني بدي نط يا اختي نط بس القبر نط عطيني ميله هونيك هيك ليش لان صافي في سيارتي تحت جايبها شركه الله لا يوفقك نط عليها تبليني فيها يعني قبر نط عطيني ميله اخد ما ترجعي شو بعمل حافظتي اذا ما ترجعي إذا ما ترجعي نط روحي ووب نط بس عالتاني ميلة لما تيجي على سيارتي تعرف شو؟ بطل بدي انتحري لا بدك تنتحري لا ما بدي انتحري لا بدك تنتحري هيك الشغل بدك تنط اجلك فوق رقبتك شو جايين زخت شغل الصيني قلت له انا ما يحط لك خيطان صيني تايواني يا